لك وبعدين انا ما عاد فيني استحمل ابدا. ها طول بالك شوي، طول بالك وقل لي شبك. لا انت اكيد صاير معك شيء. لك ما انت لو وعدتني بدك تعطيني رودريجو قبل ما يبلش الموسم. إيه بلش الموسم، انا ما الي علاقة. ليكو اللاعب قاعد قدامك، اذا بيوافق ينتقل لعندك خده. إيه طيب اذا هيك معناتها الموضوع كتير سهل. رودريجو انت موافق انك تنتقل على مانشستر سيتي؟ لانه ما ضل لي محل بريال مدريد، فمشان هيك بس انا موافق. ايه ممتاز، وانا بوعدك انك رح تلعب اساسي مع الفريق. هي وين طاحش دغري؟ شو فكر حالك فايت على جمعية خيرية؟ اول شي بتعطيني حق اللاعب، بعدين خده بتنزله اساسي، بتنزله احتياط، بتنزله حارس مرمى، I don't care. انت من يوم يومك بتفكر بالمصاري. قلت لك انه هذا اللاعب انا شايف فيه اسطورة، فما عندي مشكلة قد ما يطلع حقه. قديش رح يطلع حقه يعني؟ 25 مليون، 50 مليون؟ شايف ال 25 وال 50 مليون تبعونك بتلفهم وبتروح بتشتري فيهم دوكو موكو هيك اشياء، بس هذا فم حاجة ما نعرفش. رودريجو يعني لقلك انت بس 600 مليون. شو؟ هذا ب 600 مليون؟ قوم عمو، قوم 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 الاسطورة، قوم والله سطل زبالة وزيادة عليك، قوم. استغفر الله العظيم.